ستيتو vlog البنات، نتمنى تكونوا كاملين على خير وبخير. اجيو اليوم نسكدو ايباون. ايوا اجيو نمشيو نحيدو ايباون الاول. كاين اللي كيقول له ايباون، كاين اللي كيقول له الفول، كله وشنو تيقول له. المهم انا تنحيدو هنايا البنات ايباون كنحيدوه. صراحة الله راه زوين، رخيص ما كبيرش بزاف. المهم انايا هنايا اختي تنحيد، راني وريتك شحال جمعت. شوفوا ما شاء الله شحال رخيص البنات، تيشهي والله. كاين اللي كياكلو خضر، انا تيعجبني اختي ايباون خضر. المهم راني تنحيدو بالزربه، عرفتي راه تنزربو حيت دابا راه مشينا نحيدوه حتى ل 11 ديال النهار، عاد مشينا نحيدوه تشيدو مشينا نحيدوه. مع كانت هاد الايام الشتوى، ايوا فاش صحات الشتوى ولات شميشه والدار مجموعة ما عندنا ما نديرو، قلنا نمشيو نحيدو شوية ديال ايباون البنات. المهم انايا حيدي يا ما تحيد، حيدي يا ما تحيد، زرب يا اختي ما تزرب، حيتاش اختي كنا دايرين انا واختي السباق كنقولوا شكون يكمل الاول السطل ديالو. صراحة الله انا راني غلبتها، عمرت سطلي قبل ما تعمر اختي سطلها هي. المهم انا راني درت هنايا ديك الشيء وهي راه مازال عاد دارت واحد الحبات في السطل. المهم تتقول لي يا البنات الا كانوا كيعجبوكم بحال هاد الروتينات اليومية ما تنسونيش مشي like ومشي j'aime وفعلي اختي الجرس باش يوصلك كل الفيديوهات ديالي. واللي دار ليا شي j'aime ولا شي like بغيت له قصر في الجنة يا ربي، بحيث لا احتسب يا ربي يا ربي. وشكرا على التعاليق ديال البنات الزوينين بزاف، شكرا البنات وحق الله الا كنفرح فاش نشوف التعاليق ديالكم، كدعموني صراحة الله، يعني كتحفزوني فاش كنشوف انا ديك التعليقات ديالكم. ها انتم. المهم انا هاد الورد الاحمر راه زوين البنات للبشره. المهم راني كنت كنوريه لكم، راه زوين للبشره الورد الاحمر. كتيبسيه اختي في الظل، ماشي في الشمس اختي، لا لا، كتيبسيه اختي في الظل. فاش كتيبسيها اختي في الظل كدقيه يا اما بالمهراس يا اما اختي كطحنيها في مونيكس ديك الصغيرة، تخلطيه اختي مع الماء، كتخلطيه مع الماء ولا كديروا له اختي كتزيدي ليه شي شوية ديال ما ورد، كديريه اختي على شكل ماسك لوجهك. ما عندكش اختي ما ورد راه كتقدري ديريه اختي غير هو كتخلطيه مع الماء بارد وكديريه لوجهك. صراحة الله اختي راه تيصفي الوجه وكيعطي واحد الاشراقه ديال الوجه، ما نقول لكمش على عين. انا كنقول لكم هادشي اختي يعني عن تجربه، يعني اختي راه ما كاين لا زواق لا حتى شي حاجة. المهم انتم اختي راه كتشوفوا السطيل ديالي راه قرب يعمر. يلا البنات فعلوا الجرس الا وصلتوا حتى لهاد المرحلة في الفيديو، فعلوا اختي الجرس باش يوصلك كل جديد. المهم انا راه يوميا كل نهار غنحط لكم فيديو جديد ونهار جديد. انت اختي شوفي المنيظر، شوفي اختي الاجواء كيفاش دايرة. الصراحة الله يعني الاجواء ديال البادية والله ما كتعوضش البنات، والله صراحة الله زوينة، كتحسي بواحد الراحة النفسية ديالك والله. انتي اختي راني تنزرب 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 بالزربه باش ما تسبقنيش اختي وما تضحكوش عليا البنات، بلا ما تنمري يا اختي بلاش. ولكن ما نقول لكمش عرفتي شنو درت لديك الفول، عرفتي راه كله قرطو ما فهمتش، يعني تنعيا وما نعسر رجليا هكايا باش ما نصدمش على الفول. ما عرفتش كنصدم في الفوله، كتسمع طرق طرق طرق، عرفتي راه كارثة درت في ديك الفول وصافي. وحق الله ما نقول لكمش عليها. انا عمرت السطيل ديالي يا البنات، عرفتيني في هاد اللحظة راني فرحانة بزاف حيت سبقت اختي، ودابا انا راه باقا كنزيد في السطيل ديالي، راني ما حبستش اختي، انت راه باقا كنزيد فيه. واختي قالت لي راه مازال يلاه نص السطل، قالت لي عاونيني، قلت لها لا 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 اختي خلي. حنايا راه غادي نمشيو اختي نقيوه. هانتي اختي راه كنحيدو له ديك الراس الفوقاني، هذيك المجني كنحيدو له ديك المجني. بالنسبة هذا اختي اللي كتشوفيه هنايا في السطل، ونحطو لك اختي في السطل واللي جاي يطلب بلا ما تنمري اختي. هذا اللي خليته في السطل شي شوية راه كبيبر، وخليته اختي باش غادي نديرو فياش البنات ما عقلتش، غادي نديروه هكايا الفول بالملح.